اهلا بيكم حبايب بتلرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. السؤال اللي بنطرحه النهارده على الجميع اللي هو حاله البيشنت اللي قدامنا ده جاله all of a sudden bilateral وبقت progressive paralysis في اللور limbs، loss of sensations في السادل اريا اللي هي مرسومه قدامكم هنا في النيورولوجي، و loss of control on urine والستولز، يعني فقد الكنترول على البلادر والديفيكيشن في نفس الوقت. ففي حاله acute paralysis في اللور limbs و progressive وفي loss of sensations لقيناها في السادل اريا هنا mainly، الباقي كان intact، وفي loss of control على البلادر والستولز. هذه الحاله شفتها او شفتيها حضرتك. السؤال اللي بيطرح نفسه what is your next step؟ ايه اهم حاجه دلوقتي تتعمل؟ ويا ريت تجاوبوا لنا على السؤال ده، ايه النكست ستيب اللي هتتعمل على طول في حاله زي كده. وهنعرض الاجابه ان شاء الله كما تعودنا خلال 24 ل 48 ساعه. تابعونا هنا في اليوتيوب، واللي عاوز يجي له الاشعارات لازم يدوس الجرس تقريبا عشان يجي لهم الفيديوهات الاجابه لما تنزل، ويختار حاجه الاوبشن اللي هو all videos ان هي الجديده تقدر توصل لهم. لكن باختصار شديد جدا، حاله acute paraplegia، loss of sensation في السادل shaped area، loss of control على البلادر والستول. what is your next step؟ انتظر منكم الاجابات تحت، وهنناقش الحاله دي قريبا جدا خلال 48 ساعه باذن الله كما تعودنا. والى اللقاء مع موضوعات اخرى جديده من ميدلاند. اهلا بكم دايما.